السلام عليكم، اهلا بكم في قناه يوميات ناس الخياطه. نتمنى ان شاء الله نلقاكم بخير وبصحه وعافيه. بعد بسم الله الرحمن الرحيم راح نفصلوا ان جوبون تاع طفله صغيره. جوبون هاوليك لو تول، وهذه لا بوبلين رقيقه، هذه كانت عندي، وهذا لو تول ثاني كان مخصو كان عندي. دونك باش نخيطوا اون روب بوفونت بالتكميش لطفله صغيره ولا اون فورم، سورتو اذا عاد كان تاع لي فات تاع العراس لازم لها ان جوبون. دونك باش لا روب تجي مرفوده، وحلاوتها تاع لا روب تاع لي بتيت في كي تكون بيان مكمشه ومرفوده. تبعوا معايا بهذا شويه تاع تول وشويه لا بوبلين راح نفصلوا ان جوبون، راح تشوفوه لبساتو في لا روب اللي نخيطها. الوغ شوفوا عندي هذا المورسو تاع لو تول، لازم جوبون يجي بزاف مكمش. دونك انا راني رايحه نقسمو على 3 ونديرو ان سول فولون واحد ونلصقو في لا بوبلين. لازم هكذا نقطعو على 3 هاوليك باش القيس يجي بيان، وعلى بالكم التول ما يجيش فيه لوغلي. دونك نزيد ندنيه هاوليك هكذا، هنا نقطعوه. il faut qu'on fasse attention، لازم عود يجي مشطر باسكو هذا فولون واحد راح نلاقيه كامل في الجناب، ونوريكم كيفاش تلصقوه. الوغ هاني قطعتهم 3 فولون، لصقتهم هايليك، لصقتهم خيطتهم ودرت لهم سورجي. دوكا نوريكم كيفاش نديرو لوغلي ما نديروش، على بالكم بلي تول ما نديروش لوغلي، ولا فصلناه اون فورم نديرو له سورجي، نقدر ندير له سورجي. دونك كيفاش راح تعرفوا كيفاش تلصقوه. انا نقول لكم ديروا لو روبير. هنايا حكموا ستيلو، ديروا في لي 4 كوان هاوليك، لو كوان الجهه هايليك، ديروا ان روبير. هنا ما نقدرش نقطع، جو بريفير ندير ستيلو. هادو الجناب، دوك نوريكم فين من تلصقوه. وهذا الوسط باسكو هنا كاين 3 فولون، كان كاين 4 ندير لي كوتور في الطرف، مي بيسك كاين 3 برك راهم ليك. دونك الوغ قلنا الجلال تاع الروبا فيه 31، انا دوك نفصل بالطول ولو تور دي اونش تاع الطفله 53. انا راح ندير اكثر من 53، هاوليك القماشه على زوج، ندير اكثر من 53 باسكو نكمشها شويه بيسك ندير بلاستيك. هاوليك بلاستيك نقيس على الخصر لا تاي تور دو تاي تاع الطفله، ونزيد نخلي قيس الخياطه هاوليك. وميم طون راني رايحه نوريلكم كيفاش، كاين اللي قالوا لي ما نعرفوش كيفاش نتككو لاستيك، نديرو لاستيك عنده بزاف طرق كيفاش تركبوه. اليوم راح نوريلكم الاسهل كيما نديروه في البيجامات، في لي جوبون. دونك تحكموا ندير لوغلي ونركبو بالبرا والخيط. والمره اللي فاتت درت في لي شورت كيفاش لاستيك العريض كيفاش نديروه. المره الجايه في هذا الاسبوع هذا راني رايحه نخيط بونطالون، نوريكم كيفاش تخيطوه ديريكتومون مع البونطالون. مي اليوم راه اللاستيك راح نتككوه كيما نتكوه في لي بيجاما ولا في لي جوبون. المهم انا قلت لكم طول نتاع جوبون تاع لا روب، طول تاعها 31. جوبون راح نخلوه يبان شويه تحت لا روب باش يجي شباب. دونك هذا قيس لاستيك، دونك نزيدو نطلعو 31، نديرو 40 قيس الخياطه، هذاك هو نديرو 40. دونك هذا قيس، اي والله. دونك راني رايحه نحبسها هنا، تجي غير صغير. هذا راح نديرو
باسكو ما عنديش تول بزاف او ميم طون باش نقدر نكمش تول فيه. دونك يعني طريقة سهلة. هذا نديرو من اللور. وحده اللي تخيط دائما تشري لا بوبلين ولا الفينه، تخليها في الدار تلقاها تغلف بها الجبب، دير بها لي جوبون. الوغ هذا لو روبير نقولكم دائما، هذاك اللي درتو الماركه بالستيلو راني رايحه نديرهم هنا. ودوكا نروحو نخيطو، تبعوا معايا. الوغ راني خيطت، درت العطفه تاع العطاي وين دخل لاستيك. قلت لكم لاستيك كي نديرو دائما نديرو مسكمن باش كي نكونوا نتككو ما يهرب لنا، نقدروا نعاودو نجبدوه. دونك قلت لكم قست لاطاي على الطفله وزدت قست لاطاي، وما ديروهاش مرخوفه باسكو يطيح لها مع لاطاي سوا نقصوا شويه وشنو خلو تاع الخياطه. دونك تككوه كامل هكذا نجبدو توجور. هذا راهو هاني تككتو كامل. دونك نجبد هذا ونجبد هذايا، هذا كوتي نحي المساسك باش نخيطو بالماشينه. كاين اللي ما عندهاش ماشينه تخيطو باليد. نديرلو هكذا نجبدو مليح باش ما يجينيش واعر هكذا. نروح ندير لو فايفيان بالماشينه حتى نخيطو هكذا. نوريكم كيفاه. هنا كونوا سور ما يتنحاش. دوكا نروحو نسقو الفولون تاع تول، باسكو ما نقدرش ندير لاستيك ديريكتومون، لازم يكون عريض في الفولون. دونك درت هاد الجوبون هذا هاياك دخلوه يدخل بيان ونجبدوه هذا. دونك الفولون دوك نلصقوه هنا. نروحو لي روبير اللي درناهم، نفوتو الخياطه هذه نلصقوها مع هذه هنايا. نلصقو رانا رايحين نخيطو ونكمشو فوريا ميزور. ولا تخافوا يجيكم واعر دائما نقول لكم مسكو هذا. شوفوا هذا هاوليك لو روبير اللي درتو، شوفوا وراه. دونك نكمشوه لو ماكسيموم باش ولا تخافوا يغلبكم زيدوا قسموه هكذا وديروه في الوسط هكذا بالمساك باسكو راهو بزاف. دونك نزيد لهنايا راه لو روبير تاع الجنب الاخر هاوليك كيما درنا. نجيو لهنا لو روبير اللي درناه بالمقص نديرو هكذا، نديرو المساك كيف بيسكين بزاف تول حنديرلو هكذا نقسمو على زوج هكذا ونروح للوسط تاع هنايا هكذا. هاوليك الوسط باش كي تكونوا تخيطوا يجيكم ساهل. نزيد لو روبير الاخر ولا هاوليك اللي درتو بالستيلو. نجو لو روبير تاع الفين تاع لا بوبلين هذه هاوليك
كيف كيف كيما درنا نقسمو هكذا، نقسمو هكذا، نديرو هنا في الوسط باش هكذا ما يغلبناش. واللي تخاف يغلبها كاريمون تواسي بالفوفيلاج. قلت لكم لو فوفيلاج هو اللي سهل. هاوليك النص نجو نديروه في النص تاع هاوليك النص نديرو مساك. شوفوا كيفاش تكمشوا. درت ديجا قبل بهذه الطريقه بصح نعاودها. نخيط بقى لي دركا غير نخيط ونكمش، ومن بعد كي نكمل ندير لو سورجي. الوغ هذا التول هذا في هاد ليسباس برك راني رايحه نكمشو. دونك ندخل البرا دابور هيا هكذا، نبدا من دوك قبل ما نخيط راني رايحه نبدا نكمشو باسكو كاين بزاف. هكذا نكمشو هكذا قبل الخياطه. نزيد تشوفوا نساووه مليح. يبان لكم واعر، مي كي تكونوا ما تتقلقوش برك، تكونوا كما قلت لكم ديك الخطره صبورين. الخياطه لازم لها الصبر، ما تقلقيش كامل عليها. فوالا نحي هذا تاع الوسط، نزيد نكمش هذايا. وعينكم هي ميزانكم، كمشوا وشوفوا. فوالا حتى تكملوا تو لو فولون. كي تكملوا الفولون كامل ديروا سورجي. الوغ راني لصقتو ودرتلو سورجي. دونك شوفوا كيفاش جا مكمش. مي ابارامون لتحت راني رايحه ندير لو سورجي باسكو شفتو ما جاش بيان. شوفوا كيفاش جا شغل ما عندوش، جا فاد صامت. مي راني ندير لو سورجي. شوفوا كيفاه نطويه السورجي يجي كي الفيستون. شوفوا نطويه هكذا نديرو سورجي. فوالا راه يجي شباب، يجي كي فيستون. شوفوا كيفاش جا. دونك شوفوا كيفاش جا. دونك جو بريفيري ندير لو سورجي. هاني كملتو. دونك شوفوا كيفاش جا. شوفوا كي درت له سورجي شعل جا شباب، خير من اللي ما درتلوش ما يجيش باين. وشوفوا كيفاش ينحل تلبس لا غوب جا ما شاء الله. هذا دوك تلبسوه مع اون غوب بيان فرونسي بلي فرانس ولا اون غوب اون فورم. في البروشين فيديو ان شاء الله راح نخيط اون غوب وتشوفوها. سلام.